ازيكم؟ يا رب دايما تكونوا بخير. كل سنة وحضراتكم طيبين، رمضان كريم عليكم وعلى أمة محمد عليها أفضل الصلاة والسلام. النهاردة هنبتدي أول سلسلة تعالوا نتعلم. تعالوا نتعلم إن احنا نعمل كل حاجة في البيت ونتقنها ونطلعها زي الجاهزة بالظبط، ونوفر على نفسنا طبعا في ظل الظروف وفي ظل الغلاء اللي احنا بنعيشه، ونضمن طبعا النتيجة والجودة زي المنتجات الجاهزة اللي بنجيبها من بره بالظبط. هنبتدي أول الفيديوهات دي بالسكر المطهي أو الشربات زي ما احنا بنقول، أو السيرب. طبعا كلنا شاطرين فيه وبنعمله، بس في بعض مننا بيتعرض لشوية أخطاء. لو تفاديناها وتعرفنا على المكونات اللي نطلع بيها سيرب كويس، صدقوني هتطلع معاكم النتيجة كويسة جدا، وهيبقى الموضوع سهل بالنسبة لكم. هنبتدي بالمكونات بتاعتنا، وقبل ما نبتدي بالمكونات بتاعتنا، من العوامل الأساسية اللي تنجح السيرب بتاعتنا هي الحاجة اللي هنعمل فيها الشربات بتاعنا. عايزة أقول لكم إن الحلة أو الحاجة اللي احنا هنعمل فيها أيا كان طبعا من العوامل اللي بتنجح السيرب. طبعا انتوا أول مرة تسمعوا المعلومة دي، لكن عايزة أقول لكم إن الحلة كل ما كانت تقيلة وليها قاعدة تقيلة، بخلاف طبعا الألمونيا. الناس اللي دايما بتعمل السيرب في حلة ألمونيا، دايما هو ده السبب اللي بيخلي السيرب يسكر، لان الحله الالومنيا بتمتص الحراره طبعا وبتوزعه بسرعه. والسكر من الحاجات اللي عايزه نار هاديه، وعايزه الحراره تكون متوزعه بطريقه معتدله مش طريقه سريعه. فيا ريت لما تيجوا تعملوا السكر او السيرب بتاعكم تستخدموا حله سواء تيفال، ويفضل كمان بلاش تيفال لو صاج وتكون ليها قاعده تقيله، ايا كان اللي عندكم بخلاف الالومنيا. لان عايزه اقول لكم ان الالومنيا طبعا بتخلي السكر طبعا يستوي بسرعه، ده بخلاف ان هي بتطلع ماده الالومنيا في السيرب بتاعنا وبتغير اللون بتاعه. فدي من اول العوامل اللي طبعا نلتزم بيها عشان نطلع السيرب بتاعنا ويكون لونه فاتح زي ما حضراتكم هتشوفوه في اخر الفيديو. انا عندي هنا الحله بتاعتي كانت صاج تيفال، طبعا اللي هي قاعده تقيله، وانا دايما بعمل فيها الشربات زي ما حضراتكم هتشوفوا. طبعا دي اول العوامل. تاني حاجة هنيجي لنوع السكر. لو التزمتوا بكل التركات اللي انا بقولها دي صدقوني هتطلعوا سيرب مميز جدا، وهيضيف ليكوا في الحلويات بتاعتكم. هنيجي هنا للسكر بتاعنا، وطبعا السكر بتاعنا عامل اساسي، زي ما اتعلمنا في فيديو الكيك ان احنا عندنا الجلوتين او البروتين هو العامل الاساسي اللي هيشيل لنا بقيه المكونات. احنا عندنا هنا برضو السكر هو العامل الاساسي اللي هيشيل لنا بقيه المكونات، واللي هيقدر بيها بعد كده ان احنا نعمل بيه سيرب يكون مميز وتكون نتيجته مضمونه. فلازم يكون عندنا هو كمان مميز، يكون نوعه كويس، يكون لونه فاتح. ابعدوا دايما عن السكر الغامق او الحبيبات اللي هي بتبقى كبيره. اولا ده ما بيبقاش صحي وما بيديش نتيجه حلوه في اي حاجه، وطبعا نسبه السكر فيه بتبقى عاليه، يعني ممكن يسكر مننا. الناس اللي دايما العسل بيسكر منها اكيد بتستعمل السكر الغامق. طبعا السيرب ليه انواع كتير، وكل نوع بيبقى له استعمالاته. احنا النهارده هنعمل سيرب تقيل للحلويات الشرقي، وهيكون عندنا نسبة السكر فيه بتعادل نسبة المية. لاحظوا التركة دي جامد. الناس اللي دايما بتشتكي ان سكرها خفيف وبيبوظ منها الحلويات الشرقية، ده طبعا عشان ما بيكونوش متوازنين ما بين المية والسكر، او بتبقى نسبة المية عندهم اعلى من السكر. ما دام هنعمل سكر او سيرب تقيل، يبقى عندنا نسبة السكر تبقى قد نسبة المية، يعني هنحط كوباية مية قصادها كوباية سكر. لو هنعمل سيرب خفيف يبقى كوباية سكر قصادها حوالي كوباية وربع مية. لاحظوا التركة دي كويس. وطبعا كل نوع من انواع الحلويات بيبقى له نوع من انواع السيرب. الحلويات الشرقي بتبقى محتاجة سيرب تقيل زي ما حضراتكم دايما بتشوفوه في الحلويات الشرقي بره، بيبقى تقيل ومميز، وبيبقى عندنا طعمه مميز في الحلويات. النهارده انا عندي هنا 2 كيلو سكر انا هعملهم. طبعا تقدروا تعملوا مقدار صغير اللي هو كوبايه سكر قدامها كوبايه ميه، تجربوا في الاول وتتعلموا فيها وتبداوا بعد كده تكبروا عندكم المقدار. انا عندي هنا ال2 كيلو سكر انا عيرتهم بالكوبايه او المج اللي حضراتكم شايفينه، وطلعوا عندي حوالي 8 كوبايات سكر. انا هحط زي ما حضراتكم شايفين كده برضو حوالي 8 كوبايات ميه بالظبط من الميه على السكر بتاعي.
هنقلبه كويس. طبعا الناس اللي بتقولك ما تقلبيش، ما دمتي هتقلبي بطريقه خفيفه ومش هتنطوري السكر حوالين الحواف بتاع الحله بتاعتك، مفيش اي مشكله. دوبي السكر في الميه وبعد كده ارفعيه على النار بتاعتك، وهنغطيه عشان لو في اي حبيبات بخار الميه هيدوبها، وما يحصلش عمليه تسكير للحواف بتاعه الحله. طبعا انا ما حطيتش الليمون عندي الا بعد ما الميه غلت. زي ما حضراتكم شايفين اول ما حطيت الليمون، لو تلاحظوا كل الشوائب اللي كانت في السكر طلعت على الوش بتاع على وش السكر بتاعنا. طبعا انا شلتها باستمرار لحد ما كلها اختفت خالص وما بقاش عندي اي شوائب. طبعا انا بقول لكم حطوا الليمون بعد ما تغلي الميه، عشان التركه دي من الحاجات ومن العوامل الكويسه اللي بتخلي عندنا السيرب ما يسكرش، يطلع لونه فاتح ويطلع معانا لونه صافي ورايق زي ما حضراتكم شفتوه في اول الفيديو. هضيف عندي هنا عسل الجلوكوز. طبعا عسل الجلوكوز من الحاجات المهمه اللي بتدي قوام وكثافة وبتحافظ على رطوبة السيرب بتاعنا والحلويات اللي احنا بنعملها. دايما حضراتكم بتلاحظوا ان الحلويات الشرقي اللي بتجيبوها من بره بتقعد عندكم في البيت بالاسبوع بالاسبوعين، لا بتسكر ولا طعمها بيتغير. ده بيبقى راجع لعسل الجلوكوز. عسل الجلوكوز هو من العوامل اللي بتمتص الرطوبة للحلويات وللسيرب اللي عندنا. طبعا هو بقى موجود دلوقتي في خامات الحلواني وعند العطارة، وعايزه اقول لكم ان هو مش غالي. البرطمان بيعمل حوالي 20 او 25 جنيه. وانا هنا ما حطيتوش كله. يعني هو دايما مكتوب وصفة على البرطمان ان احنا نضيف كيلو سكر مع كيلو عسل سيرب. عايزه اقول لكم لو حطيتوا منه معلقة هتفرق جدا في قوام ونتيجة السيرب بتاعكم، وهيقعد عندكم في التلاجة وفي الحلويات اللي بتعملوها لفترة طويلة من غير ما يسكر او يبوظ الحلويات بتاعتكم. طبعا ده غير القوام الجميل اللي دايما انتوا بتشوفوه في الحلويات الشرقي اللي بتبقى موجودة. طبعا انا خلصت السيرب بتاعي هنا. طبعا احنا بنعمله على نار هادية. طبعا السكر ما يتعلاش عليه النار خالص، احنا عايزينه على نار متوسطة، وما نقلبش فيه خالص لحد ما نبدأ نشوف القوام بتاعه. احنا هنا بنعمل سيرب تقيل، فعايز اقول لكم ان هو مش هياخد وقت طويل بعد ما نضيف الليمون ان هو يبقى ليه قوام. حضراتكم شايفين هو قد ايه رايق. تقدروا بقى تختبروا السكر بتاعكم اول ما نضيف الليمون بعد 10 دقايق من الغليان، بان احنا نحط معلقه في الفريزر عندنا لحد ما تسقع كويس جدا، وناخد معلقه من السيرب ونسيبها لحد ما تهدوا زي ما حضراتكم شفتوا في الصور اللي فاتت. طبعا هتلاقوه طبعا مسك كل ما كان قوامه تقيل، تعرفوا ان عندنا السيرب هنا بدأ يستوي عندنا، ونبدأ نطفي عليه. حضراتكم شايفين قد ايه هو طلع معانا رايق. عندنا هنا السيرب بتاعنا بعد ما برد حوالي ساعة. حضراتكم شايفين قد ايه القوام وقد ايه اللون. طبعا وهيدي طعم هايل جدا في الحلويات الشرقي بتاعتنا اللي هنعملها في رمضان. وحضراتكم لو اتبعت الفيديو بكل التريكات هتلاحظوا الفرق، وهتلاحظوا الطعم والجودة في الحلويات اللي انتوا بتعملوها. عايزه اقول لحضراتكم ان الفيديو كان طويل النهارده، لكن احنا بدأنا سلسله ان احنا نتعلم ونفهم. واللي عايز يتعلم هيصبر على ان هو يسمع ويتقبل المعلومة ويفهمها. مش موضوع ان احنا بنحط مكونات على بعض وخلاص وعايزين نتيجة. النتيجة دي هتطلع لما نفهم المكونات عندنا ونفهم التركات ونعرف الأخطاء بتاعتنا، وكل مدى لما هنتعلم هنطلع نتيجة حلوة. يا رب أكون ما طولتش عليكم وقدرت ان انا اوصل معلومة تستفادوا منها وتفرق معاكم وتطلعوا بيها نتيجة حلوة زي اللي موجودة في الفيديو. طبعا لو الفيديو عجبكم واستفدتوا منه ما تبخلوش علينا باشتراك في القناة ولايك وشير. شكرا لحضراتكم، وكل سنة وحضراتكم طيبين. رمضان كريم.